فقرة جديدة، فقرة كلش حلوة، فقرة القفز. مصطفى راح تبدي وياهم؟ تمام، راح نبدا بهاي الفقرة آية. بس كنا متفقين نسوي انا وآية، بس آية تخاف ان نسوي هذا القفز. خفت ما اقدر. وعدتيني وخلفت بوعدك. تمام. شلونك؟ الحمد لله على شلونك زين؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ هلا. مرتاح ان شاء الله؟ ان شاء الله. ان شاء الله بخير. حبيبي. شكو شو العيال شلونك؟ هلا والله زينين. انت شلونك؟ لحيت هواية هواية لحيت. نسيت، لا ما عبالي اصلا تصوير. تمام. اسمك؟ توفيق. توفيق. انت؟ احمد. تمام. اختارينا توفيق واختارينا احمد. توفيق من مكان واحمد من مكان. راح نلعب وياهم القفز. تمام، ها عيني. واذا هلو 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 هلو. تمام؟ واذا واحد منهم فاز راح تكون له جائزة. اصدقاء لو اخوان؟ اصدقاء. اصدقاء، يلا. اعطيني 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 جائزة. جائزة شنو جائزة؟ اعطيني الحبل. okay؟ اعطيني الحبل الثاني. اعطيني الحبل الثاني. okay؟ لزمني هذا الحبل. تمام؟ يلا المول باب الوين حيوقع. لزمنا هذا الحبل. راح يكون 5 مرات. تمام؟ 5 مرات. بس ابتعد لا تجيك دفره. 5 مرات القفز، تقفز 5 مرات، هو يقفز 5 مرات. okay؟ ونشوف منو اللي راح يكسب هاي الجائزة. okay؟ ابتعد عنه. ابتعد عنه. يلا دير بالكم بس لا تهفوني. دقيقة ارجع هذا ال stool. الحكم The Voice انا استقر. شوفوا حبايب قلب انتم لما نقول 1 2 3 تبدون، okay؟ عندكم على الكاميرا. انا حقول لكم. يلا. انا راح اقول لكم. اكيد هاي هاي وعلى الكاميرا وعلى الكاميرا. يلا شوي تقدم اللي قدام شوي يمك. يلا هاي. 1 2 3. 1 2 3. هي لازم تصرف. يلا لا وخر. لا. دقيقة وخرها هاي زمها بيدك. يلا فلشي فلشي رحم الله والديك. هاي خساير، شلون تصير خساير؟ هاي خساير. يلا نرجع نعيد. نرجع نعيد. استاذي ما ظل شي كملنا. نرجع نعيد، نرجع نعيد. يلا آية. يلا آية. 1 ايه 2 3. يلا روح. 1 2 3 4 5 6 7 8. علي مستمر مستمر مستمر. كفو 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 كفو. شو اسمك؟ توفيق. توفيق والله عمي كفو صدق كفو والله كفو. انا رياضي. ها؟ انا رياضي. وانت ليش؟ مو رياضي؟ مو رياضي. تمام. توفيق فاز ويانا بجائزة مقدمه من قناة WTV الفضائية. هاي الجائزة تستاهلها لان رجيتها للقاع، رجيتها. شكرا حبيبي. تحياتي لك. شكرا لك. وسهلا. تمام. شكرا لكم. خذ راحتك حبيبي. اعزائي المشاهدين.